بص ها بيض بس بيضبط البيض ده عمال اتحايل عليه خدهم شروه انت عندك كم صنف؟ ده صنف واحد ده كله صنف واحد؟ وده صنف واحد والكلمة الأخيرة بتاعته؟ 120 يعني أول اللي استفتح عندك 150 من ده؟ إن شاء الله إن شاء الله بلبس أول يوم حيث يجي له طيب الكلمة الحلوة الكلمة الحلوة بتاعته 150 برضو؟ أبدا عليك ما ترجعني وده ما فيش 150 ده هو 600 جنيه بره والله عالصبح 600 جنيه بره بقى 120 ولا 150 إيدك بقى والنبي والنبي الصور ده ما ينفع عشان والله هصور والله عشان الفيديو عشان كمان يشتغل في التلفزيون بالله عليك والله ده كله هيسأل واحدة واحدة هحطها في التلفيز كده وصورها خلاص والله انت كده حاطط مشكل لا والله حاسس والله يعني انا ما اديتش كل ده عشان مشكل وانت حاطط مشكل والنبي نقي يا عم محمد شيل الصغير وحياة ربك عشان ده كله هفرفسه كده في قلب الرخامة واصوره ده جمبري سويسي بلدي جمبري سويسي بلدي ازاز ده بلدي سويسي عامل 100 جنيه تمام دي الجابوريا ناتي على مش جار عامله 60 جنيه في اللي هي الجامبو دي انا 6 حبات في الكيلو ده عامله 120 جنيه تمام لسه 100 دي نوتشي دي اهم حاجه دي انا مش دكوره الاخر اللي قد ده كده بيعمل 50 جنيه الكيلو تمام. بس دي اناتي من هنا كلها بطرب ولا طب معلش بقى عرفهم الفرق ما بين الدكوره والنطش الانات اللي هي زي دي يعني واللي بطروخ ولا من غير بطروخ لا دي الانات اللي زي دي كلها وانا فتحتها كلها كده دي كلها بطروخ ولحم وراها له مفتاحها دي البطروخ بتاعها تمام ده بطروخ جوه لحم تمام الدكر ما بقاش فيه بطروخ لحم بس دي انات زي ده كده زي دي دي انات ده بطروخ ده ولا لحم واللي لونها ازرق ده ايه دي ولا بجنيه حلو ما فيهاش لحم يعني لا دي لحم بس مبقاش فيها بطروخ حلو دي البلد بتاعتنا هنا يعني الزرقاء دي ما ناخدهاش لا لا دي البلد دي تمام دي اسعار الجوري ده 3 حبات في الكيلو عامل 60 جنيه
تمام. ده 5 حبات في الكيلو، ده مش بوري. تمام. ده حاجه اسمها كبار مش بوري. كبار مش بوري. ايوه ده بوري. الناس بتقول لك على ده بوري بس ده مش بوري. اه البوز الرفيع ده البوري ده الكبار. ازاي الواحد يعرف اللي هي بلدي او البوز؟ البوز البوز بتاع السمكه. تمام. بس من جوه سفة دي كلها سفة دايما بيبقى اسمه ظهر من فوق. تمام. اما السمك الملاح كلها تلاقيها كلها بيضاء او صفراء. اه وبطنها لونها بامبا كده شويه صح كده. ده سمك بلدي ده ملاح مش مزارع. تمام. عندي في القراص ده عامل 80 جنيه. ده قراص ده لوت. لوت 80 جنيه كيلو. تمام. 80 وده 80. طبعا الخبز ما اعرفش سعره كام بقى. لا انا عايز اعرف. 25 25. ده نوع اسمه اصفر ده مش بوري ومش خضار. ده حاجه اسمها اصفر زي الهليل كده. اه نوع ده هباب. ده ينفع يتخلل؟ لا ده مش. لا ده شوي بس. ده شوي بس 60 جنيه. تمام. اغلى من البوري كده. يا سلام. طيب يعني انا طبعا عارفين الاول اللي عارفه انه مش خضار ومش هليل ولا بوري. ده حاجه اسمها اصفر انا بنسميها عندنا. تمام. ده 60 جنيه كيلو. ده ب 60 جنيه كيلو. ودوت قلت بكام؟ هو ده نفس. هو ده هو ده الناس بيخللوه عشان فيه سفه كتير ما مش زي ده. شو السفه؟ ظهر بس بتاعه بس. تسلم ايدك. دلوقتي انا معايا واحدة كتيرة غالية اخدها معايا غالية. حد يا ابني هنا. حد يا ابني هنا. يا جلبت. حبيبة موزة. الكبير اللي هناك ده بكام بقى؟ ده جنبه ده اللي بيبيع في اي مكان ب 200 جنيه. كله حي. كله ده حي. ده حي. بص صاحي. ده غزل علق مش جار. ده بيطلع حسن. ده 180. ده 180. والوسط ده. ده 120 وده 100. ده 100 الصغير ده 180. واللي هناك ده 120. 180 وده 120 وده 100. بص بقى انا عشان تلعب كفتي ايدي بتمسك مش واحد بس اللي ياخد. والله لو كان دول مفرش كله انا كده. جنب امبارح ولا